Après une première action en 2014 avec notre partenaire local en Tunisie, donc à Gherdimeo, donc l'action c'était Cartable pour tous. On a remarqué que les élèves ne connaissaient pas énormément de métiers, donc on a décidé de faire une nouvelle action Forum des métiers. Alors donc ce projet est financé par le projet CTRS de l'ambassade de Suisse en Tunisie. هي جمعية موجودة في منوبة تخدم على كل ما يتعلق بنشر ثقافة حقوق الإنسان والتربية على المواطنة. علاقتنا بمشروع منتدى المهن انطلقت منذ سنتين تقريبا بالشراكة مع جمعية ثينك السويسرية لزملائنا التونسيين المقيمين بالخارج. Bonjour, je me présente, Khaled Rabelsi de l'association Think, anciennement connue sous le nom de Suisse tunisienne Think Tank. Pour ceux qui ne nous connaissent pas encore, notre association fut fondée en 2011, juste après la révolution tunisienne, par notre présidente Sana Fenich. Donc, voyant que tout étant à refaire par le biais d'une éducation pour tous afin de former les générations futures. Notre cible étant la diaspora tunisienne en Suisse, les Tunisiens en Tunisie et les amis de la Tunisie. Notre organisation est constituée de membres de tout âge, de toute nationalité. Faisons aussi la promotion de l'échange entre la Suisse et la Tunisie. La première phase de ce projet a été effectuée à Ain Sultan à Gherdimeo sur place en octobre 2015. السنة الفارطة في منتدى المهن في نسخته الأولى من خلال تنظيم يعني مجموعة أنشطة للتلاميذ المدارس الابتدائية الريفية بمعتمدية غردمة في المركز الشبابي بعين سلطان. Et aujourd'hui, on est à Tabarka pour la deuxième phase, première session de la deuxième phase de ce projet Forum des métiers. Donc cette première session consiste en une formation des professeurs et des directeurs d'école. وصلنا في العمل في هذا المشروع اللي في نسخته الثانية اللي تبدأ بدورة تدريبية للمجموعة من المعلمين والمديرين المؤسسات التربوية الموجودة غاديكا سواء كانت مدارس ابتدائية وإلا المدرسة الإعدادية بعين سلطان. أشرفت اليوم على تسيير ورشة تدريبية حول حقوق الإنسان بصفة عامة وحقوق الطفل بصفة خاصة لفائدة مربين من مدارس السيوة والخنقة وعين سلطان والمدرسة الإعدادية عين سلطان، اقتناعا بأن المربي هو الوسيط في نقل المعارف والقيم والاتجاهات المتعلقة بحقوق الإنسان بصفة عامة وبصفة خاصة في بعض المناطق التي تعاني من صعوبات. العمل هذا يتم مع اثنين جمعيات، جمعية منتدى تونس للتمكين الشبابي وجمعية ثينكس سويس. الجمعية هذه اللي كان عندها هدف تعرف أنواع المهن اللي يطمح لها التلامذة واللي قاموا بالتجربة هذه مع تلامذة السنة السادسة. من خلال زيارة المدرسة قامت بها جمعية منتدى المهن في اتصالهم بالتلاميذ، كانت الرؤية لدى التلاميذ ضبابية حول المهن التي يمكن أن يقوموا بها في مستقبلهم، فقامت الجمعية بمجهود كبير برشا نتوجه لها بالشكر على المجهود المبذول في الاعتناء بالطفل وإتاحة الفرصة لنا الأطيل ما يمكن تقديمه للطفل من اعتناء لمزيد الارتقاء به عن طريق فتح آفاقه وإطلاعه على حقوقه وواجباته. والدورة هذه الثانية كيف حاولنا نفعلوا فيها أكثر ونتذكروا فيها خاصة على حقوق الطفل وتمتيعه بجميع الحقوق اللي توجب عليه باش يتحصل عليها في إطار هذا موضوعنا اللي هو الأهم، هو المهم، واللي هو البحث على مهن يطمح لها التلميذ.
المنطقة هي منطقة تقريبا مهمشة ومعزولة، وبالتالي فتح آفاق جديدة أمام هؤلاء التلاميذ من خلال دائما يعني تقديم مهن جديدة، من خلال تقديم أمثلة لمهن جيدة اليوم يمكن أن تفتح آفاق لهم في تونس. والهدف المخفي من وراء هذا الكل هو التصدي لظاهرة الانقطاع المدرسي خاصة في المناطق الريفية.